سلام شيرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم غادي نخيطوا مع بعض قندوره بهذا القماش تاع الشاش. عندنا هنايا 2.5 مترات. عندي galon، شريت هذا البوبينه ب10,000، وهذا شريته 6000 للمتر، شريت 3 مترات. المهم هنايا شمخت الكتان ونشفته. شوفوا كي واسيته، كي جاو هذوك الزيادات. دوك نقصهم، نقص هذاك الزايد اللي غادي نصنع به الصدر والظهر و les manches. المهم هنايا قصيت هنايا الجلال، وهنايا راه 2 على 2 الجلال، واللي القطعة اللي بقات نخدمو بها الصدر و les manches. هنايا في الجلال شتو عبرتو مليح، كان فيه décalage، عبرتها مليح. هنايا ثنيتها على 4، ونجو هنايا للجهة المفتوحة نديرو 11 سنتيم على 11 سنتيم، ولا ديري 8 على 8، 8 على 8. وكي تكون taille كبيرة تزيدي ديري حتى 11 سنتيم. نقصو هنايا، نزيدو هنايا الجهة هذه المغلوقة نهودو ب2 سنتيم حتى 3 سنتيم. هنايا رانا كملنا الجلال، درت فيه في الطول، درت فيه متر و17 سنتيم. نفوتو les manches ولا صدر، فصلو صدر هو الاول. بعد القطعة فيها 40، راهي مثنية على 4، فيها 40 على 30. هنايا بالنسبة للكتف درت فيه 20 سنتيم، هنايا درت فيه 20، والفتحة تاع الصدر درت فيها 7 سنتيم. نهودو هنايا ب16 سنتيم. درت هنايا صدر دائري، presque دائري. هنايا هودت بقياس 25، ونعبرو هنايا 25 على 25. كي تكون وحدة عندها صدر ديري لها 25، وكي تكون وحدة ناقصة ديري لها 23 ولا 22. voilà، هنايا نقصو مع بعض. بقالنا الفتحة تاع الظهر. الفتحة تاع الظهر ديري 4 أو 5 سنتيم، متزيديش على هذا القياس. نقصو مع بعض واش فصلنا. بالنسبة للكتف نهودو 2 سنتيم. هنايا كي شمخت القماش، الا بغيت نعطيكم هذه المعلومة، كي شمخت القماش نقص لي presque 20 سنتيم. يعني وحده دير حسابها كي تبغي تفصل هذا التفصال. ما بقاليش باش نبطن الصدر حتى جبت كتان شاش وبطنت به 2.5 مترات. خدمت لي غير القندوره وحدها بلا التبطين. هنا نزيدو نفتحو الامام. بعد ما كملنا الصدر والظهر نفوتو les manches. Les manches هذه هي القطعة اللي زايدت لنا. نجيبو الصدر تاعنا ولا الظهر، شوفوا راهي 2 على 4. نجيبو الصدر تاعنا ولا الظهر تاعنا ونحطوه كيما هكا، اللي سهلت لكم باش ما تجيكمش صعيبة، ونهودو بهذيك 8 سنتيم اللي درناها في الجلال. هنايا 8 سنتيم، ونعاودو نديرو فتحه الذراع. بالنسبة لفتحه الذراع درت فيها 17 سنتيم، 17 ولا 18 سنتيم هكا. هنايا نقصوه ونقلعوه على جهة ونبداو الخياطة. شوفوا هنا نكرونتيو في الوسط، باش نعبروا الوسط باش تجينا ساهله في الخياطة، ونفتحوا هذه الجهة المغلوقه. عندنا جهة هذه مغلوقه نفتحوها. هنايا les manches ما غاديش نخليهم هكا، هنايا راه فيهم اي 30 سنتيم اللي قد نزيد لهم. هنايا نزيد لهم شرشيفه، هذاك الموديل اللي نخدمو فيه تشرشيف في les manches. بالنسبة لهذه القطعة ديريها طويلة ومن بعد بداي ديري لها في les fronces ولا الطيات. فيها درت فيها 11 سنتيم. بالنسبة للخياطه دائما نبداو بالحاجات الصغار ومن بعد نفوتوا للحاجات الكبار. كيما هنايا بديت بهذه القطعة، درت لها كاع ثانية كاع صاير داير، ونعاود نخيطها مع ال manche تاعنا. شوفوا هنايا نحط الوجه على الوجه، وهنايا نخيط حتى على بعد 10 سنتيمتر ولا، هيا نبدا ندير في الطيات. اللي عندها surjet دير surjet، واللي ما عندهاش بالخياطه غادي تمتين هنايا، على خاطر غادي نخيطو معاها ال galon. نقص الزيادة ونجيبو ال galon تاعنا ونبداو نزوقو فيه. نديرو هذا هو الاول، هذا جاي شباب في خدمته، يعطي منظر شباب كي تكملي الخياطة. المهم نخيط هذا ونزيد deux traits بالزيكزاك ولا زوج خطوط بالزيكزاك، سطور بالزيكزاك. هذا الموديل ال tendance العام يدور، يعني ما يديموديش، ننصحكم به surtout اللي تبغي تخدم على روحها. هنايا راني كملت ال manche هذا الاول، ونزيد انايا نخدم الزاوج ونوريه لكم. شوفوا هنايا خدمتهم في زوج، بعدتهم من الطريق باش كي نجي كي نكمل الصدر نركبهم direct. هنايا بالنسبة للتبطين تاع الصدر قلت لكم درت قطعه شاش، ما بقاليش الكتان حتى درت قطعه شاش، واللي عندها القماش بزيادة تبطن نفس القماش. المهم هنايا تخلوا القطعة كاملة، هذه احسن طريقه، تخلوا القطعة كاملة وتخيطوا. هنايا نخيطها ومن بعد نعاود نفتح هذيك نقلع هذيك القطعة. هنايا نقلع هذيك القطعة ونزيد نقلع كاع الزيادات هذوك. هنايا نكرونتي في الوسط باش ندور معنا. عاود نقلب ونخيط، ونفس الشيء بالنسبة للظهر ثاني نخدموه بنفس الطريقة. هنايا بالنسبة لسعر الخياطة كل وحدة وشحال تحسب الزبونة تاعها، يعني كل وحدة حسب المنطقة اللي تكون ساكنة فيها وحسب التفصال. كيما هذا التفصال قادرة تحسبيها حتى ل100,000، 100,000 وراه فيها السلعة يعني طاحت لي 25,000، 25,000 يعني حق يدك تبقى لك 70,000. voilà شيرات راني خدمت هنايا الظهر بنفس الطريقة، قلعت كاع دوك الزيادات، ونعاودو دروك نديرو خياطة مخفية. يعني هنايا نحكمو الظهر ونرجعو الأمام على الظهر ونخيطو. هي تحكمي كاع القطع في ربعة هنايا وتخيطيهم في ربعة باش كي تقلبي ما تبانش كاع الخياطة. هنايا الصورة مش عارفة كنت شايفتها بلي تصورها كيما هكا، كون بدلت التليفون. المهم هنايا شوفوا خيطهم في زوج، شوفوا من الامام وشوفوا هنايا من الخلف، يعني ما تجيش الخياطة كاع باينة. بعد ما كملتهم في الخياطة دروك نجيبو الجلال، ولا هنايا نعينو المنتصف، نعينو المنتصف في الظهر والمنتصف في الامام ولا الصدر، باش كي نجيو نركبو الجلال يكونوا عارفين وين المنتصف، كونوا معينينو déjà. نجيبو دروك الجلال تاعنا، نديرو فين المنتصف تاع الجلال نعينوه. بعد ما نعاينوه نجيبو الظهر ولا الصدر ونبداو نركبو فيه. شوفوا هنايا الطريقة، تحكمي هنايا ب les épingles، فهو هنايا الوسط مع الوسط باش الطيات يجونا كاع كيف كيف هكا، الطيات تضمني بلي يجو كاع كيف كيف. هنايا كي نبداو الخياطة نخيطو simple هنايا على بعد 7 سنتيم، نخيطو normal، ومن بعد نبداو نديرو في الطيات. شوفوا هنايا راني خيطت، ومن بعد نبدا ندير في الطيات ونكمل بنفس الطريقة حتى نوصل للجهة الأخرى، ونخيط ثاني الظهر بنفس الطريقة. هنايا كي تخيطي الصدر مع الجلال غادي من بعد تجيك ساهلة باش تركبي ال galon. كاين اللي تبغي تخدم الصدر تخدمه بال galon تعاود تركبه في الجلال، فاني كاين هذيك الطريقة. انا هذه الطريقة تعجبني اللي بها درتها لكم، وان شاء الله تستفادوا. شيرات لا عجبكم الفيديو ما تنساوناش بال j'aime، ما تنساوش اختكم بال j'aime les commentaires والاشتراك في القناة، وان شاء الله نزيدكم قنادر اخرين. كاينه وحده فاني راني نحضر فيها اللي درتها لكم في المنتدى، mais مازال ما كملتها، على بها غادي نحط لكم هذه الاولى ومن بعد نزيد نحط الاخرى. شوفوا هنايا راني كملت في الخياطة كاع الصدر والظهر كحكمتهم مع الجلال، ونزيد نحكم les manches فاني. هنايا les manches نخيطهم فاني، ومن بعد نبدا عاد نركب في ال galon تاعي. هنايا مولاتها هذه بغات تعيد فيها، ان شاء الله تلبسها بالصحة والهنا. موديل شباب وما يدي موديش، ننصحكم به. هنايا فاني نركب ال manche الزوج بنفس الطريقة، من بعد هنايا نبدا نركب في ال galon تاعنا. نبدا بهذا ال galon مشرشف. شوفوا هنايا راني بديت من الظهر، تبداي من الظهر من جهة الجلال وتبداي تخيطيه. هنايا نخيطو كاع صايع داير على جهة الظهر وجهة الأمام، ونعاود ندير الزيكزاك. هنايا راني نخيط ونتبع في داك الخيط تاع الجلال ندرقه. كي نوصلو هنايا للقد دايما نديرو طية ونعاودو شوفو نطلعو هذاك الكالون من الجهة الأخرى ونعاودو نديرو طية ونخيطو. في القناة اللي يجي القنت باين باش تجي الخدمة شابة وباينة. نزيد ندور عليه كامل ونعاود نوريكم فاني الزيكزاك كيفاش خدمته. هنايا شوفوا بالنسبة للقنت الاخر فاني، يعني نوريكم قربت لكم شوية، mais سمحوا لي الشيلات مانيش عارفه على ال portable كان كيما هكا يصور كيما هكا. هنايا نزيد نكمل. المهم انا نكملها كاع ونعاود ندير الزيكزاك. شوفوا هنايا راني درت من الامام ومن الخلف، درت عليه كاع صاير داير. نعاود فاني الزيكزاك نفس الشيء، ندور عليه فاني كيما درت بال galon، ندور عليه كاع صاير داير. دائما كي يجيبوا لك couleur غامق هكا، في les couleurs غامقين essayez باش ديري couleur فاتح معاه باش تجي خدمة باينة. كيما انا هذا فيه البيج، رحت شريت zigzag beige والاخر بيج، هذا موش ابيض ايا، ودرته باش يخرج لي la couleur باينة في même تعطي يخرج ضاوي تلبسيها وجهك يضوى عليها. كمل انايا ندير الزيكزاك. شوفوا هنايا راني درت زوج خطوط بالزيكزاك. هنايا ندير زوج خطوط نكملهم ونبداو نخدمو في جهة الرقبة. راني نوريكم كيفاش خدمتهم، درت عليهم كاع صاير داير. يبقى لنا الرقبة. الرقبة نبداو هنايا من الرقبة الخلفية، نديرو زيكزاك. هنايا كي تبداو تخيطوا شوفوا ما تجبدوش الزيكزاك، رخوه ال maximum ولو الدورو به. هنايا درت بالزيكزاك حتى للوسط. هنايا في الوسط تعودي بخط مستقيم. نهودو خط مستقيم حتى لهذيك النهاية تاع ال galon، نعاودو ندورو. هنايا دوري normal. نكملو هذا الجهة ونعاودو ثاني نخدمو ثاني الخط الزاوج بنفس الطريقة. هنايا بدينا من الوسط تاع الظهر ونكملو حتى الوسط ثاني هنايا، ونبداو الدور الزاوج، نديرو زوج ادوار. واللي تبغي ديري هذاك ال galon مشرشف ثاني في الرقبة ديرة. هنا شوفوا راني كملتها، بقى هنايا دروك نغلق هذه الجهة حتى للأسفل والجهة الأخرى، وندير عطفة ونوريها لكم كيفاش خرجت. هنايا شوفوا الشيرات كيفاش خرجت، خرجت روعة. هنايا les manches فاني خرجوا شابين وفيهم الشرشيف هذاك، جات روعة الشيرات. هنايا مبقاليش انا القماش، بغيت ندير لها حزام نفس القماش، ولا تشري لها حزام، يعني ماشي مشكلة الحزام، هي لازم الحزام باش ديرة باش تنطبع اكثر. دوك نقربها لكم هنايا شوفوا كيفاش خرجت. ان شاء الله تنال اعجابكم. الى هنا اترككم في رعاية الله وحفظه، تهلاو في رواحتكم، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. انتظروني في قندوره واحدة اخرى ان شاء الله.